مستعجل وقف قال لك بتعرفوه. هاي مليانة مي؟ ايه مليانة مي. Okay. صار لي ساعة ناطرتها، بس بدي اياها تخلص لحتى افضيها من الاول لحتى احطها على الطبخة يعني. يلا حبيبتي، يلا يلا يا عمري، يلا اسرعي، يلا ستراسي. هلا بدي بس بدي اطبق الاكل، الوجبة الاساسية، بدي بلش بعدين بالكبة. وفي عندي المسخن والله لحقته. معقولة بالريتش يطلب مني شيء ما لحقه هون، بس بدي هذا يبرد شوي لحتى نتفه وحطه. وجهزت كمان هون البصل. وين رحتوا بالبصل دانا؟ الطنجرة الصغيرة وينه؟ هون البصل صار. يا عيني عليكي. يا يا يا. السلام عليكم. وعلى الكبب يا عيني يا عيني ويا ليلي، يا عيني ويا ليلي، يا سلام. عملتوا الفتوش لا لسه حبيبي؟ لا لسه، لسه ما فرمت. صلاة. ايوه شفتي بتلحقي المسخن، شفتي؟ لا خلص انا رح اعمل لك اياه. ايوه ايوه، الله يخلينا اياكم مع احلاكم. سلقت اللحمة خلصت؟ يلا بقى على خلصت اللحمة؟ شوف الرقاق الجبنة والسمبوسك والكبه هدول اخر شيء حاعملهم. يعني اسكب شلون؟ خلص حبيبتي سخنين باردين، بدنا ناكل، بدنا نعبي المعدة، بدنا نرجع، بدنا نرجعه للغالي. متحمسة اجرب هدول. هدول جبتي هذا اللي كعك اللي جبتيه؟ لا هذا شيبس. شيبس. هاي شوفي هدول نفسهم الجبنة رح تطلع هيك عم تعمل هلا. عرفتوا؟ الله يحرمني الجمال، الله يحرمني انا. لا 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 يعني صحي دعت لي بليلة القدر، خليني اسال. هذا صحي ابن صحي. قال لها ايمت هيك دعيتي لي هيك شيء دعوه كانت من قلبك؟ هاتوا امك ثم امك، امك ثم امك ثم امك. ايمت هيك يا مو دعيتي لي هيك شيء دعوه وكانت من كرشك، من قلبك؟ انت الك كرش. ايه انا الي كرش، ماشي اسف. ايمت هيك دعيتي لي شيء دعوه هيك، تذكري تذكري ايمت كانت من كل قلبك. على طول. في وحده مميزة. تذكري اعصري بخك. شوفي مدقنه مركنه هي. ايه خلص اجاك مرة مدقنه مركنه. انا معهم بالمطبخ. شو عملتي؟ تعال شو محل بدك ما تواخذنا، صح تاخرنا شوي بس تاكل. شو بدك تتاخر بالفطور؟ انت داعي علي؟ انت ايمت دعيتي علي؟ بدعوة من قلبك؟ بدها تتاخر بالفطور يا الله. لا ما بتتاخر، شاطرة، طالعه برا. ايمت؟ لا لا مبين عم تمهد لشيء. داعي علي انت معناتها مالك. تصير اقوى من نار تفوت من هون. والله ما بحل لك الطبخة. ما بعرف ما بعرفنا كلياتنا ايش بدك تدخل دخلوه على البطة. انت ايش عم تسوي هلا ليش؟ بركة بركة؟ ايه ما بركنا. طلع الختيار هذا النام، ختيار نام. نام نام الحجي. طلع شلون؟ هلا عمي، هلا هلا حبيبي، هلا عمي. بتقول له عمي، صار تقول له عمي. nice. ايه ايه والله حبيبتي، بس من بعد اذنك. ايه عمري اللحمة بس لا تصير يا روحي، بس لطفيت ما صارت اشي. لك عمي طفيت تحتها، بعدين الغاز ما عم بكفي. عمي بدي اتاخر بالفطور. ها بدي اتاخر بالفطور. والله العظيم لا الطناجر كفوا، عم بنعمل واغسل واساوي والغاز ما بكفي. جيبي طقم ثاني، جيبي طقم ثاني وجيبي غاز ثاني حط. ها؟ ايش يعني الواحد بده ايش حيطة وراكي؟ بياخذي قطعة لحمة من المطبخ؟ اتركها لحقها بالمطبخ وهو خليها ترتاح. شو عمي ليش معصب؟ كأنه معصب؟ لا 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 والله لا جهنم. شوفي انكسر اظفره يوم. كف عليه. خلص شيليه، خلص شو بدك تعملي؟ خلص لا حول ولا قوة الا بالله، ضحايا الطبخ هي. اول شيء راح جاء بعدين كسر. الله بيفرجها حبيبتي، يلا بتروحي بتركبي غيره. قضينا حكي لك، حاج تحكوا، حاج تحكوا، اشتغلوا، حاج كر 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 كر. بدنا نتزهرم، بدنا نفطر يا اخي. لك عيني على التكنولوجيا، انا ما عم اتلحق. يلا والله كثير كان في وسخ. طب اطلعي اطلعي حاج دعسي، اطلعي لهم خلي يخلصوا. انت ايش عم تعمل هون؟ اطلع لبرا. انا هون معكم بالمطبخ، انا ما فيني اترككم. ما صارت اللحمة؟ بوس ايدك ما خلصت. بدك انفجر. هاي اللحمة والله طرية بتستوي بسرعة، نعيمي هاد وصغير. عمري والله حطيتها ربع ساعة بس لبين ما تفض الهواء بدك يعني اتفجر يعني؟ لا لا خلص. موت هاي. انا هي ماكينة الكبة عم بحسها هيك ما أنا مناسبة. صغيرة هاي لشخصين ما بتكفي. هاي ماما. ليه؟ صغيرة. ايش قلتي؟ ايه. في عندنا هنيك بوش نوعية بوش انا بجيب شارون لسه بس بصور لك اياها. بس خلصوا بعتي لي، خلي بعتوا لي صورتها، ورجيني اياها، خلي ابعتي لها. لا شو اسمه، خلينا نجيب. ايش بقى عمي؟ خليك بعيد شوي بعد امرك عمي. تفضل عمي، ايش بدك حبيبي؟ عمي الماكينة صغيرة، أنا عم بحكي افتهمت شلون؟ أنا عم بدور على راحته. جيب لهم وحده كبيرة. ما بدي أجيب لهم، عم بشوف أمي إيش عندها. طلع علي عمي، زلمة بنفهم مع بعض نحن، ها؟ ماشي؟ الله يقويك، شغل لي اياها من بعد اذنك. يلا نشغل. كسرتوا الجوز هيك ما عاد تمشي. شو كسرتوه ماما؟ ما عرفتي ليش بدي طلعي تمها ما اصغرها؟ شفت صغيرة يعني بدنا، فهمت شلون؟ شفتي جيت عم بقول لهم لا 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 تجيب، لا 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 لا، ما عم بيخلوني اجيب. ماما ما لقينا كبار حبيبي لقينا. خلص امي لقيت، امي امك ثم امك هي. إيه الله يسلمك. خلص لا لا امي لا، انا بطلبها اونلاين بجيبها. هلا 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 بطلبها لانه ما عم تريحون. هون عم يمنتج فوق، خليني اسفله. هلا هون انا البصل حطيت له سماق وفليفله وحد وملح وكل شيء، وبيحطوا يمكن دبس رمان بقلبه ولا لا؟ اخواتنا الفلسطينيين ضروري تكتبوا لي. و I love you، I love you عيد نونوش، والله راحت هي عنا، حطيتها برا على الشمس وفعلا راحت، حتى ماما انبسطت. ف I love you. شفتوا شلون بنفيد بعضنا انتو؟ okay هلا هون، هلا شوفوا المسخن الفلسطيني انا كنت اعمله بس بصدر الدجاج، بعدين عملت مرة بصدر الدجاج والفخاد، بصراحة حسيته طيب، عرفتوا؟ كتير كتير طيب هيك. فأنا من وقتها صرت شايفين هيك شغلات. وينك؟ وين راحت؟ ايه جاي ريتشا يصور هلا، مو تصوير سناب. هلا انا عم شارككم المقبلات وهي الاشياء، الطبق الرئيسي تقريبا، بس أنا كثير طبخات انا طابختها معكم، عرفتوا كيف؟ بس في مقبلات بالذات اللي داخل جديد وكذا، او اللي ما حضران رمضان الماضي، عرفتوا؟ فبشوف مقبلات كذا. والله بيني وبينكم مقبلات رمضان بحسها اصعب من الطبق الرئيسي، الواحد بيحتاج بده يحط شيء جديد، عرفتوا كيف؟ فهيك شو رايحين؟ هون شو انا بعد اسبوع مين؟ ايه دورنا والله اللي عندي كثير نوعيات كويسة، جيب مثل ما عم لاقي، ما في هون رانكومي هذا بسوريا، ما عم لاقي كبيرة حماتي، كبيرة ياس كبير ما عم لاقي. في عندي انا في يكون عندي. لا يا عمي ايش تتعذبي فيهم؟ بس تخلص منهم يطلع لنا الطاولة برا. لا لا برا ما رح نقعد. السوس مو؟ ايه لا لا جوا خلص، خليني اعرف ارتاح بالمقبل. حطي حطي حطي. هلا هون شوفوا كيف هذا. هي ماكينة الكبة حاسة هي ما انا هو ربي والله ما لقيت شفته بوقتها. انا بجيب شارون بس بصور لك اياها اذا في منها هون جيب. بعتي لي صوت، خلي بعتوا لي صوت ورجيني اياها، خلي عليك ما شوي بعد. الله شو الرواح هي. يلا تنكيسو، يلا يلا. عمي ماكينة صغيرة، انا بحكي شلون انا عم بدور على دانا تعي تعي اعطيني هي الطنجرة اللي بيها ما بدي وسخها من ورا. ايوه عندي ديك صحن ده. وسختها مش بدها بعد زيت. okay انا خلص خلي توسخ، حاولت ما وسخها من برا زيت. هي تغلغل. حطي حطي. يعني الريحة والشكل. هلا بقى بنلفهم، بحس انه حاج، لانه البصل لازم يكون بصل منيح فيها. okay stop، خليني بدها شوية زيت، زيت زيت شو زيت. يلا. okay بس بس stop. هيك ويلا نلفهم. فكرة كثير طيبة هي. فيكم تعملوها بالقلاية الهوائية وفيكم تحطوها بالفرن. انتو كيف ما بدكم. هيك بنزل الصحن ونحطهم. يلا يلا حبيبي. هاي كثير ناعمة. شو هي؟ بس هي الشفرة المصفاية تبعتها. اللي نحن عنا بنعملها بابا. بعرف بس كثير صعب. ساعد عمك، خذ عنه حبيبي. بدها شو صار؟ لا مستحيل. أمير في شيء غلط أمي. ايه أمي. فكيها فكيها تشوف. ما بصير. لا عملناها هذيك المرة فيها ثواني أمي جاي.